يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. الآن فيديو جديد لكم كراكتنا نرسل لكم الاشتراك بالقناة عشان أصور لكم الطيور والجبنة مع جبنة نطور. هذا المحلف يطلع من بوحدة منها نطلعهم شويتكم. شباب عندنا هالشعلة بيضت وهذا طيبناه طلع لواتها شباب. السلام عليكم. الشعلة لكم بيضت بيضتين الشعلة يا هذا الدجال هذا. بس نطلع لكم هاي طلعت نجيب الحنطة نفتح الحنطة شباب. السلام عليكم. جبنا تور شباب 3. شباب لأني طبقناه هنا طبقنا ذني شباب. حوش دب من ألوان نريد ألوان لوت طبقناه على أشعل ننجزع على 10 هلا ننزل الحانات بعدين هنا. طبعا ما جوعانات طايركم شوي الأحمر نسوي عليه. سطح لكم التور يوم نطلع كلهن. نطلع لكم التور. أنا رأيكم سوينا ما سوينا بالبرج. شباب سوينا دني شباب دني الحمر صعد من فوق. حطيت هنا التور دني التور ملوتنا. لما تعشنا هذا البيضة هذا هسه نفتح الباب هذا طبعا هسه راح اوريكم شنو جبنا من الطيور. يا الله بس فتنشر هذا شوفون عشان طلع شباب. هذا تار كينج لاني ما ادري شنو اللون هذا باحمر ما ادري شنو وايد مدنزع. هذاك المعلق هسه شباب راح اتجيبهن وارجع لكم. يا شباب هسه انتهينا ظهر واحد هي دسته.
حلو هذا الفحل شباب، وفي تحتها شوفوا شباب الطير، طيرها شباب في تحت استوى. شوفوا شباب تولي تروح شباب تضل في دولكم ما تروح. شوفوا شوفوا قلب البرج. وانا البارحة جبتين شباب، البارحة جبتين ما قبل في تحتها، لا حطها بالقرقور ولا شي قبل. شوفوا حتى بيت النجار شوفوها قبل جد ركضت على العلاقة تاكل منها. اصعد بيها انزل بيها شوفوها ما تروح. علي من اهلسها تعبت انا 40 يوم اطلع انسلها بين طايرة فاهية. شلون صعدتها شباب قبل بالبوج مال التور. وذاك تيبت شباب ثاني محلب تيبته سطر لكم. هذا سيطلع فرد النحام سطلع شباب كلهن واسد الباب وارجع لكم. الشباب طلعنا كلهن، هذا واحد منهن وهذا الثاني، هذا شي الثالثة وين اللي شفت تحت ما ادري شباب. هاي لا تحافون عليه. البارحة جبتها اليوم فتحتها، ان شاء الله يوم الجمعة نطق لهم طيارة. اشتاق بعد طول نجيب لكم شنو نوع الطيور نجيب لكم ان شاء الله نجيب لكم بعد. يا شباب لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس، وياكم كراكيت.